안녕하세요 여러분 مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي لينولي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير تشوفوا فيديو اليوم. ما تخربوش بليز راني ودايت ميك اب باسكو كنت حنماكيي كنت حنوش روحي مي قلت علاش لا ما نوش روحي معكم نديركم ان جيت ريدي ويز مي. يجوني بوكو دو كيسيون على ما بو واش ديري لها لابو ديالك بيرفكت. كيما راكم تشوفوا لابو ديالي ماشي بارفيت. عندي لي سيرن غراف، ما عنديش دي بروبليم في لابو، عندي جوست لو تي ديالي شويه ناشف وعندي لي سيرن. دونك فوالا المهم بلا ما نطولوا راني الخمسه على قعدوا معايا. فونديتون غير شيتو خطره ملي جيت لاكوري شيتو غير خطره وما كملتوش. داير عندي الريشارج ديالو وما كملتهاش، يجي مع ريشارج دو شي كليو كي كوفر سي مارك كوريان جايه هكا لداخل. تابيو هنا شويه في هاد شغل ايبونج داخلها لو برودوي. مي انا مانيش حنيتيزي فونتان، حنيتيزي برك لونتيسانك. نيتيزي هاد لاباس تاع انيسفري. اليوم الوايت داي اون كوري سي كيما سان فالونتان. دايوغ هو 14 مارس، سان فالونتان 14 فيفري والوايت داي سي 14 مارس. هنا اون كوري باغ كونطخ في سان فالونتان المراه هي اللي تمد كادو للراجل سوا شوكولا ولا كاش حاجه. وال14 مارس داروا سبيسيالمون الوايت داي هدايا باش الراجل يعاود يخلفها الماء ويمدو كادو حاجه حلوه كوم كاندي تو سا. دونك انا خارجين جوستومون ناحيه الفلو. دوكا نصوت الحواجب بامبرو تاع بينيفيت. تحنت راسي حواجبي وشفت بلي عندي هنايا شعر زائد ناضلي. ديجا حواجبي فارغين لازم نعمرهم، دونك ما نقصش منهم بزاف. نوتيليزي هاد الشفره تاع الفلامينغو، نوتيليزيها غير هنايا eyebrow razor. مكتوبه هنا eyebrow razor. تجي فيها غير شفره وحده. بنات ايفيتيو تيتيليزيو الشفره اللي فيها ثلاثه مواس. هذيك اللي دير الكوارث للوجه، وجهكم ما يتهيج. الباليت تاع تحت 3 كولور. ندير شويه غليتر هذايا اللي هنايا. غسلت شي تحت. الايلاينر من توني مولي، سي اون مارك كوريان. يصير نيتيليزي الشيب تاع تحت، هو لو سول يغطي لي ميسان يعني من الاخر. ليلي باي ريد، هذا سي بلاش كوريان. الكولور ديالو بينك لافندر غوز لافون. تي هكا لا كولور ديالو، تي شويه ريحه الموف. ما نكترش منه ويعطيني في شباب. انا في بزاف ناتورال بون مين. pour mes lèvres je vais utiliser هاد لو ديور numéro 04 lip glow مازال داخل. c'est pour ça نيتيليزي لو بانسو. دونك جاي لا كولور ديالو كيل اورانج، مي كي ديرها سيغ تي ليفر تخلي كيما شغل لي بتانت، تخلي كولور روز كلير. انا ما يواتيونيش لي كولور فونسي، جو سي با علاش. نزيد هاد الليبستيك تاع جاي لا كولور ديالو روز كلير كيما كتشوفوا من غلام كراش. نسيت ما درتش ماسكارا بور مي سورسي. Pour mes lentilles, utilisez هادو تاع Olens la couleur gris. C'est la première fois d'utiliser la couleur gris. فوالا لو لوك. بس درت غير المونطو ديالي ودرت هاد لو بيري. دوك لازم نخرج.
واه فكرت الثوم. الوغ ما تنساوش الثوم اللي ان اليمون يقوي المناعه، دونك ما تنساوش تكونسوميو الثوم بزاف. كيما شفتوا حنا كافي وعلى جال رايين ما نقدروش نروحو نتعشاو ديجا، ما اون ايفيت لي ريستورون، دونك جينا سونتر كوميرسيال نديرو شويه نديرو عندي في الدار عشاء في المنزل ونتعشاو انصومبل و سي تو. على بالي بلي بزاف منكم تخلي يشوف فيديو باش يشوف واش انا حامل ولا لا. الفيديو اللي فات كنت ديجا قلت لكم بلي انا نعاني من مشاكل صحيه، علاش كنت نغيب عليكم على مره تحت الفتره صعيبه. دونك فيديو اليوم ان شاء الله حنشارككم بليس دي ديتاي قصتي مع حملي الكاذب. Is there anybody home? I wonder who lives here in the middle of the woods. لا هكا بزاف منكم قالوا لي ديري لنا فيديو على day with my baby، يعني رايان لا روتين تاع وليديتو واش ياكل، لي برودوي نستعملهم عليه. بروشينمون ندير لكم، قولوا لي تحت في لي كومونتير. ميرسي او شيف ادم دار لنا الباستا. هذه كريم باستا بلي كروفيت. واش دار فيها؟ واش دار فيها؟ هي دار قطع فيها بصل رقيق، بصيله رقيقه، ملح في الكحل معدنوس، شويه توم، قلاها مع زيت الزيتون لي كروفيت، ومن بعد تيك زاد فوقها الباستا صوتيناها شويه، من بعد تيك تزيدي الويبت كريم ديالك لا كريم فريش، خليها غير تبقبق غير شويه، تغلي غير شويه وطفي عليها باش ما تجيكمش ناشفه. انا ديزولي البارح ما صورت لكمش باسكو عييت، رحت ريحت قبيله كيما العشاء، نقيت الكوزينه ورحت ريحت. حبيت نحكي لكم على ليستوار اللي صرات لي دوكا صافي واحد 3 موا. عندي ريان كان عنده 5 شهور، كان عندي روتار تاع 3 جور. الوغ دخلني الشك 4 جور درت شويه تيست ودرتو، وفي التيست هذاك خرج بوزيتيف. بون لو دوزيام تري ما كانش فريمون فونسي بصح كان فيزيبل كومام. نحط لكم هنا لي فوتو تشوفوا تحكموا بنفسكم. دونك خرج لي بوزيتيف. الوغ داك الوقت انا قعدت بوش بي شوكي، وليدي عنده 5 شهور، انا ما عنديش بزاف ميزيات، جوغ مازال لي مورالمون مازال مانيش واجده، ما عرفتش واش ندير. رحت لادم قلت له ادم وانا خرج لي تيست بوزيتيف، غادي شوفي هكا قال لي كيفاش نديرو، قال لي باش نتاكدوا نزيدو نستناو. كملت حتى ل 7 جور 8 جور جو بونس، ماشي ميم با 7 جور. كي عاودت التيست شريت عاودت التيست خرج نيجاتيف. كي خرج نيجاتيف تما دخل الوسواس. ادم قال لي خلاص سي بون ماكيش امسنت سي بون. قلت له نون، قلت له هذه تاع بوزيتيف من بعد خرج نيجاتيف، قلت له هذه ما كاينش منها، لازم نروح نشوف طبيبه، ما نقعدش هكا. كيما كان الحال غدا من داك رحت شفت الجينيكو ديالي، وريت لها لي دو تيست، شفت لي دو تيست، شفت دو تيست، واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف. قلت لها فوالا هذا 4 جور والدوزيام 8 جور. قالت لي اوكي. شافت حتى الميدسان كي شافت التيست شافته بلي بوزيتيف، il était pas vraiment foncé mais quand même visible. Après قلت لها comment ça se fait positif négatif. قالت لي les tests sont fiables presque 100%, 99,9, mais rarement, vraiment rarement mettre des faux positifs. درت لي ايكو، مي قبل هذا كنت درت بريز دو سون. قالت لي ندير لك بريز دو سون ونشوفوا لو تو تاع HCG لورمون تاع الكروسيس في الكور ديالي. قالت لي بريز دو سون هي تبين كلش. درت ليكو كي قاعده تقلب قالت لي جو فوا غيان، مانيش نشوف لو ساك تاع البيبي. كاين دو بوسيبيليتي، يا كنتي اونسانت وطرحتي، مي انا قلت لها ما حبيت عليا والو، زعما ما شفت حتى الفرازات ولا ما الصغير ما طاحليش، ما شفت والو. سينون دوزيام بوسيبيليتي كو يا التيست في حاجه ou bien كاين quelque chose، كاين un problème. effectivement قاعده تقلب في لي كور، طفت في لي زوفير بلي عندي لي زوفير لو سيندروم تاع OPK اللي هو اوفير بوليكيستيك. حاب يقول اوفير اللي هما المبايض، بوليكيستيك معناتها سيندروم تاع تكيس المبايض. هذه هي بالعربيه يقولوا تكيس المبايض، فيهم دي كيست بزاف. صابت عندي دايوغ نحط لكم لا فوتو تاع ليكول كيما كنتو تشوفوا هنا، سي لوفير غوش لوفير droit.
لي دو زوفير شفتو لا طاي ديالهم ماهيش كيف لي دو فيهم دي بتي كيست وهذا الكوش فيها كيست كبير دو 4 سنتيمتر شكرا. قالت لي نحطوك تحت لا سيرفيونس داروا لي شحال من تحاليل يافي با دو كوسيس بصح بينا نعرفوا علاش لو تيست عطالك ان بوزيتيف ان فو بوزيتيف. بعد ما خرجوا الريزولطا عيطت لي الميدسان قالت لي كو بريز دو سون صابوا بلي الهرمون تاع الكروسيس ديالي كاين بصح بنسبه قليله. عاودت وليت لوبيتال وداروا لي داروا لي دي زاناليز داروا لي بينو هرمونال شافوا لي قباله ايمون فيزي لي هرمون باسكو الطبيبه قالت لي ديريكتومون بلي عندك بروبليم هرمونال عندك هادو هما لي كيس هما اللي دايرين مخلخلين لك لي هرمون في الكور ديالك. دونك سيتي فوالا سيتي لو بروبليم اللي وقع لي اللي رحت قلبت رحت جوزت وصابوا عندي بروبليم واحد اخر وزيد ريسامون راني حاسب لي عندي الكواتر. اذا كان عندي سي با ايتونون اللي كان سيب عندي الكواتر باسكو ماما عندها الكواتر سي هيريديتير نورمالمون عندي بريسك كامل لي سيمبتوم تاع الكواتر. باغ اكزومبل نحس روحي طول طون عيانه طول ما ندير والو مانيش نخرج ماني نقرا زعما انا في الحاجه اون في ريان دو تو مي مالغري طول طون نحس روحي عيانه فشلانه عندي الخبه تاع قلبي بزاف وجوستومون ما حبيتش نروح نقلب دوكا اسيي ديفيتي لوبيتال ماكسيموم نروحوا له غير للضروره قصوى سينو ما تروحوش كيما انا نستنى حتى الحاله ان شاء الله يروح هذا الفيروس باش نروح نقلب على الكواتر وندير لي زاناليز. حبيت نشرح لكم غير على التكيس المبايض ومتلازمه. للاسف ما نقدروش نعالجوها باسكو اسمها متلازمه نقدروا نكميوها اسمها تروح وتولي لاسباب خلل في الهرمونات عنده علاقه تانية بالانسولين. الاعراض ديالو تختلف من شخص الى اخر حسب الانتنسيتي ديالو. كيما انا عندي ما عنديش نفس الاعراض اللي كانوا عندهم صحاباتي. باغ اكزومبل ما ناضليش شعر زائد لكني لا بيريود ديالي صح ماشي منتظمه بصح ماشي بزاف. وحده من زامي كانت تجي خطره في 6 شهور تحسي روحك ترفدي في البوا بزاف ترفدي في البوا. هذا اللي صار لي انايا رفدت البوا بزاف لحقت حتى 80 كيلو. سيبي روحك ما غادي ديري في الريجيم وما تحطيش فاسيلمون. علاج عن طريق دي ميديكامون يمدوا جينيرالمون دي بيلول ولا يمدوا دي ميديكامون تاع مرضى السكر باسكو قلت لكم عندها علاقه بالانسولين. لازم تبدلي نمط حياتك نظام حياه بلوتو صحي تعرفي واش تاكلي تنقصي السكر وماكسيموم. حاجه الثالثه بالنسبه للنساء بالنسبه للمتزوجات التكيس المبايض يدير درجه عقم للاسف. دونك تصيبي الاطباء يديروا تدخل باغ انترفونسيون يروحوا كاريمون يكويو هذوك لي كيس يكويو هادو. المهم لي تسمع وحده تسمع عندها هاد الاعراض ما عليك غير تروحي جينيكو ماشي دوكا اختي راح الكورونا خلي ماهيش حاجه بس زعما هاد لو سيندروم ماشي حاجه دونجرو سورتو بور لي جون في. دونك ان شاء الله غير تتهدى الحاله روحي جينيكو. فوالا شاركوني تحت في لي كومونتير بحكايتكم اسكو نتوما تاني مرتوا بنفس تجربتي قولوا لي تحت في الكومنت. ميرسي بوكو اللي شفتوا الفيديو اليوم. الى عجبكم ديروا لي لايك اشتراك للقناه. نحبكم بزاف تهلاو في روحكم بزاف بصحيحتكم. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم.